اخر حاجه هقولها لكم، اخر حاجه هقولها لكم، اي ازمه واي مشاكل واي ظروف صعبه بفضل الله سبحانه وتعالى، بفضل الله سبحانه وتعالى. طول ما احنا حاضر حاضر حاضر، طول ما احنا مع بعض، طول ما احنا مع بعض الامور بفضل الله هتعدي والظروف الصعبه هتنتهي. المهم تفضل بلدنا بخير وشعبها يفضل بخير. المهم بلدنا بخير وشعبها بخير. كل سنه وانتم طيبين، كل سنه وانتم طيبين، كل سنه وانتم طيبين.